السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ الصحيحة ديالكم مزيانه؟ ان شاء الله تكونوا لاباس وتكونوا على خير. vlog جديد، فيديو جديد مع اختكم نزهه. المهم عاد انا خارجه انا ووالدي، دابا كنا جالسين ولكن غنمشيو نقضيو واحد الغرض ونجيو. هي ما بقاتش كتشوف بعينيها وغنديها عند واحد مول نضاضر هنايا، كاين هنايا، غادي نشوف الا لقات شي نضاضر اللي قربوا لها الشوف. هي في الاول كانت كدير غير دوك النضاضر ديال السوق، ياك امي؟ كندير نضاضر كنتهرسوا ليا دوك اللي كتشري ليا ديال القرب وديال البعد. صافي تهرسوا ليا، ما وليت ندير عاد دوك العاديين ديال السوق. دوك العاديين قالت لك كتشوف بهم وكلشي. دابا غادي نديها تشوف تما. عرفتوا عينيا باقيين كيضروني، شوفوا داك خارج منهم داكشي بيض. ودابا غنديها تشوف ان شاء الله شي هذا شي نضاضر اللي غادي يجيوها، لانها ما بقاتش كتشوف كاع نهائيا. ايوا نضاضر خاصك الطبيب يخرج لك. ايوا وحنا دابا دايزين ويبان لها واحد الماريو، واحد الماريو. عجبني والله الا عجبني. قلت لها دابا انت نضاضر ولا ما، ولكن عجبك امي غالي بزاف داك. غالي غالي 60 غالي. قال لي لا 60، وانا نقول ليه اخويا، قلت ليه زعما، قلت ليه اخويا، قلت ليه 60، قلت ليه زعما 60، قلت ليه كيمشي complet ماشي عماريو بوحدو. لا امي 60 غالي بزاف، غالي بزاف 60، ما معاه حتى شي حاجة. هذا 49 45 وتا البلاكارات فيه ناقصين. لا زوين هو كبير، ولكن 60 في هاد la période هادي شوية قاصحة قاصحة. دابا راه باقي الحال، باقا الشميشه. غادي نمشيو ان شاء الله نشوفوا ليها شي نضيضرات يجيو قدها على الله، لانه ولينا كنحطوا بحال هكا التليفون تفرج ما كتشوفش. قال لك ما قالت لي ما كنشوفش مزيان في التليفون. ما بقيتش كنشوف والحمد لله. الله يكمل ما باقي على خير. المهم الله يحفظ الجميع. المهم حنا غنمشيو دابا ونقول لك يلا. عطيني جوج. شحال قال لك؟ راه انا البنات بغات مينيه مينيه. ويلي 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 ويلي، واش نقطعها ولا ندير؟ بغات بينيه، بغات بينيه. بغات فنجان السكر. هانتوما هو الشفنج، عرفتي كيشهي واعر. رجعوا ناخذوه باش نديو نشربوا بها تاي. ديرها من وحده. بارك عليك. الله يسهل عليك، الله يعطيك الخير. الله يسهل عليك. يلا كولي كولي نعطيك هذا. يلا الله يسخن لك الشيء. يلا كلها كاملة. غير البنات انا كنت غادية، شاركت معكم غادية، وانا جيت، انا رجعت دابا. صراحة رجعنا بكري لان عينيا ضروني بزاف، شوفوا ما بقيتش كنشوف بهم. و المهم ما لقيتش نضاضر، عينيا ما كنشوفش بهم. قلت لها يلا نرجعوا، قلت لها بغيت نبخر بالشيح لان عينيا قهروني، قتلوني عينيا، ما فهمتش انا شنو هذا العجب هذا خرج ليا في عينيا. صافي تقدينا هنايا. شوفوا فين يا امي؟ يا امي تقدينا، خدينا النعناع حرش غنعمرو اتاي، وخدينا الخبز، وخدينا واحد الخبيز، وخدينا الحوت. الله يجازيكم بخير. وشنو خدينا ثاني امي؟ ما عقلتش انا، كنتقداو نعطي ما تخشي في صاكا. مشينا عليه ما لقيناه. صافي مشيت للدار عندي. مشيت عليه ما لقيناه. مشيت للدار عندي هزيت شي حويجات. ايوا صافي وجيت. قلقوني عينيا صراحة، شوفوا كيفاش دايزين وعرفتوا كيبانوا طايحين. بوماده الصفراء، قالوا لي البنات ديري بوماده الصفراء. ها لاله ريحانة هي خارجه مع ماماها وجداها. ديري لهم موح عليكم، موح عليكم، قول لهم موح عليكم، قول لهم موح عليكم، قول راه كيقولوا ماما ما لياش فيها، راه بالي مالي فيها، بالي مالي فيها، با كيمشي aller و retour يوميا يوميا، وما نقولش لكم التقديه وما نقولش لكم ال dessert اللي كيحط لهم، ما نقول لكم ما نعاود لكم. ايوا باز ضروني عيني امي. البنات هانتوما حنا يلاه نتغداو. شوفوا المهم دابا 3 هي هذيك الوقيته ديال الغدا. هانتوما الحوت، شوفوا هادي منيضه، منيضه اختي هي الحار. انا جبت ضروري الحار، مع كيعجبني الحار. الخبز حتى هو تركت واحد الفران جبتو. ها هي امي حطات les sauces اللي عطاونا. صراحة هاد مول الحوت عنده الحوت ادمان ادمان، الحوت عنده زوين بزاف. مشيت انا وامي جبناه. الا جيتي تشوفي دابا البنات هادي 500 ديال الحوت. الا غتمشي تجيبي الحوت شحال غيتقام عليك؟ الا غتجيبي من كل فنطاره بشحال غيتقام عليك؟ هنا كاين السيبيا، كاين l'anchova، كاين السرديل، كاين واحد الحوت اخر انا ما كنعرفش انا في الحوت بزاف. والحوت عنده جديد، الحوت عنده جديد وكيعطيك معاه هادو. يعني كاين سميتو كتجيني انا اقتصادية، انا كتجيني اقتصادية بالزيت ديالها بالبوطه ديالها، ياك امي؟ ما كاين حتى شي. الا كان شي واحد زوين بحال هذا. هذا ما كاين اللي كتعطيه 500 تعطيه حتى شي كابون. يلا البنات هما يدخلوا من هذا ونتغداو. يلا صباح الخير البنات، هنايا فيديو جديد الغد لي هنا كيف كتشوفوا البنات. المهم هنايا درت قدامي ريحانة وقلت لها تعالي نمشط لك شعرك وندير لك ليه واحد التشقيقه ديال الزيت، حيت غادي ندخلها ان شاء الله غادي نعومها. وداكشي درت ليها نيت البنات، درت لها واحد التشقيقه ديال الزيت لشعرها وماسيت لها شعرها مزيان، معايا كيعجبها الشعر الطويل. ايوا كنقابلوا ليها، راكم عارفين البنات انايا مشطت شعري ودرت ليه زويته. صراحة ما درت ليه لا تشقيقه لا والو، راكم عارفين لان المسام باقيين محلولين على حسب الصباغه اللي صبغت، فكنتفادى اي حاجة نديرها باش ما تدخلش ليا الجلدة ديال راسي. هادشي واحد الحاجة البارح قريتها في التعليق، قالت لي واحد البنت، قالت لي شوفي، قالت لي نزهه، قالت لي راه، قالت لي سميتو، قالت لي راه التحاليل الا دازوا عليهم 3 شهور قالت لي غتعاوديهم من جديد. ناري البنات ما نقدرش نعاود التحاليل من جديد عاوتاني وحق الله، يعني خصني دابا غير نبرا. راكم كتشوفوا فيما كنقول راه غادي نمشي صافي غادي نمشي، اشوف كتوقع ليا شي حاجة وحق الله العظيم يا ربي السلامة وصافي. والله ما فياش اللي عاود التحاليل، قالت لي لا راه من 3 شهور خاصك تعاوديهم. يعني دابا التحاليل انا كنظن باقي وقيله باقي يلاه شي شهر ونص بحال هكاك، شهر ونص بحال هكاك خاصني غادي نمشي ان شاء الله. دابا يلا فيهم شهر ونص غادي نمشي ان شاء الله باش ندير العملية ديالي. نتوما كتشوفوا راه كنوي ولكن كتخرج لك شي حاجة بحال دابا. نتوما شنو صبغت، شنو خرج ليا عيني، ما عرفتش شنو وقع ليهم، واش سواح ولا ما عرفتش شنو داكشي ضربهم، والله ما عارفه يا البنات قسما بالله ما عارفه. وواحد الحاجة اخرى، الناس كيقولوا هادو المكروهين اللي ما كيبغوش نزهه واللي ما عرفتش نزهه شنو دايرة ليهم. والمشكلة انا ما عرفتهم واش عايشين ولا ما عايشينش، ما عارفهم حتى واش كاينين على الكره الارضية ولا ما كاينينش. كيقولوا حكا بنتها مخليها لامها، مخليها لامي بعدا ما مخليهاش لشي واحد براني، ولا مخليها للمربيه. الناس الواعرين، الناس القاريين، الناس ال classe راه كيولدوا كيخليو التربية صغيرة، المربيه كتربي. اما انا لا خليتها لامي، امي عندها الكبده عليها اكثر مني انا، حيت كيقول لك الكبده المعوده كتكون عز من الكبده نفسها. فهمتوا كيفاش؟ انا كما كان الحال كنخدم على بنتي وكندمر عليها وعطيها الحنان، ودابا راني سيمانه وانا باركه معاها. داكشي اللي كنديرو معاها ربي اللي عالي وعالم، داكشي اللي كنديرو معاه حتى واحد ما غادي يقدر يديرو. اما شنو الدور ديال الاب؟ فين هو الدور ديال الاب؟ الدور ديال الاب ما كاينش، من عادم، ما كاين لا في مكالمات لا في اوديوات لا في حتى شي حاجة. على كازا فين جات؟ كازا جات في المريخ ولا في قندهار؟ كازا راه غير 6 سوايع، يمكن لك تركبي ب 100 درهم وتجي وترجعي الا ما بغيتيش كاع تباتي وترجعي في نفس النهار. كاع الناس كيسافروا وكيمشيو في نفس النهار، الكار اللي كيجيبهم كيردهم. اللي عنده الكبده نيت ديال بصح، كاين حتى شي مبرر اللي غادي يحبسك انك ما تشوفيش كبدتك، حتى مبرر واحد اللي كاين هو انك تكوني قاطعه البحر، هذا هو المبرر. اما ملي كتكوني نتيا في نفس الدولة ما عندك حتى شي مبرر، من غير الا كنتي محبوس او لا كنتي مشلل، صافي انا هذا هو المبرر اللي عندي. اما شي مبرر اخر سمحوا لي ما كاين حتى شي مبرر غادي يمنعني انني ما نشوفش الكبده ديالي، واخا نعرف نطلب ونتسلف ونتكلف ونجي غير نشوفها. ما بقاتش في الدعوة انني نجي محمل ولا جايب ليها، لا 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 لا، داكشي ما منوش، داكشي ما كيبقاش. الحنان هو كلشي، غير نجي انا نعنق هذاك الانسان ونعرفوا انه كاين في جنبي وكاين معايا، يغنيني على الدنيا وما فيها، الدنيا وما فيها. هو عارف بنتو شنو واكله، شنو شاربه، شنو خاصها، شنو ما عندهاش، عارف. ريحانة نتوما عارفين كتبغي dessert بانواعه وباشكاله، ما كتاكلش وما كلتها كتشيك فيها، هادشي كامل انا شاده لها الخاطر. فين هو دور الاب هنايا؟ شرحوا لي فين هو دور الاب؟ ما كاينش، كاين دور الام. الناس اللي كتقول لا راه هو ما كانش خدام، عاد دابا نتيا بان ليك ما كانش، نتوما قلتو ما كانش خدام، اما دابا خدام. يعني فين اختي كيدير ديك الفلوس ديالو ديال الخدمة؟ كيخسرها في الشيشة، كيخسرها على الخنزات وعلى الخناق وعلى الخنزين. لا دابا ولا خدام بزمنو عينيه يحرقوه، غيحط الفلوس ديال بنتي. انا ماشي من داك النوع اللي كيسكت على الحق، وماشي من داك النوع اللي غادي ندل وغادي نقول لا ولادي نهزهم. لا نهزهم الا كان باهم ميت، الا كان باهم مسجون، الا كان باهم عنده شي اعاقه وما خدامش، ديك الساعة نهزهم وبالفور يا الشيفور. اما هو خدام وكتافو يعمرو دار وما عنده حتى شي مرض، لا لا ماشي تكبر عاد تقول بنتي وانا بنتي انا اللي خاسرة على هاد المجيوف. لا سيدي خدام خسر على بنتك، لانني ما جبتهاش انا من الزنقة ولا غير هكاك نزلت من السما. نخلي لك انايا الحرية ديالك ونخليك انا على هواك باش تمشي تخسرهم على الخانزين والخانزات وتشيش بيهم وتلبس بيهم وكل شيء. لا لا لا، راه ديك الايام اللي كان كيشكي وكيبكي وكنت انا كل هبيله ماشي هو شاري كاسكيطه ب 150 درهم، وانا هادشي فين لقيتو في التليفون مكومونديها وقال لي هذاك 150 درهم كاسكيطه. انا كنعرف اللي عنده ما كيشريش كاسكيطه ب 150 درهم، لا لا ما كيشريش كاسكيطه ب 150 درهم، كيشري كاسكيطه غير ب 30 درهم. المهم انها تغطي لي راسو على الشمس. ديروا عقلكم في راسكم وما تبقاوش.